مساء الخيرات والبشارات الحلوة، رمضان كريم على الأبواب. يبقى خلاص الراعي الرسمي للأيام الجاية قبل رمضان العدس الكشري. مكونات العدس المصري اللذيذ: أول حاجة عدس، شعرية، سمنة وكمون وملح، جزر، توم، بصل، طماطم، بطاطس. على النار هننزل كل المكونات الجامدة دي. اوعي تمشي العدس مغسول ومتنقي، ونسمي الله وننزل بالملح والكمون. عقبال ما العدس يستوي هنعمل ايه؟ هنحمر الشعريه بالسمنه البلدي. العدس المصري حلاوته بالسمنه البلدي، ما تحطوش فيه زيت او اي نوع سمنه انتوا حابينه. وحمرنا الشعريه بيبقبق على الاخر. نيجي في صينيه بقى ونقطع العيش زي ما انتم ما شايفينه كده بالمقص على طول عشان يبقى شكله متساوي ومظبوط. نبدا بقى نحمص العيش بمعلقه سمنه حلوه كده. ما عندكيش مثلا الفراير، انا بعمله على البوتاجاز زي بالظبط، او دخليه الفرن، بس انا بحب اعمله على البوتاجاز بيبقى سهل عليا. عارفين سر العدس المصري ايه؟ اللي انتوا سامعينه ده اللي هو ايه؟ تحميص العيش. العدس استوى على طول بالهاند بلندر. ما عندكيش الهاند بلندر، الخلاط قديمك نديمك. نبدأ تاني نسخن الشعرية ونخلي برضو العدس ان هو يسخن عشان نعمل الطشة، ونقول بسم الله. بسم الله. نظرا لان البخار طلع على الكاميرا ولغبش علينا خلاص انا بدأت بقى حطيت الشعرية هياخد وقتها في السوا. اول ما يبدأ العدس يغلي اطفي عليه والشعرية هتستوي بالسخونية والكتمة بتاعت العدس. خلاص كده الشعرية بتاعتنا استوت، ورجعنا سخنا تاني العدس علشان خاطر ايه؟ علشان خاطر العدس يبوش العيش. ونبدأ نحط الفتة بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وزعي بقى العدس كويس لحد ما تغرقيها بالعدس.